الراية يعني نزلت آية من ترف الراية يعني نزلت آية آية الأحرار آية الأحرار راية الأحرار راية الأحرار من ترف الراية يعني نزلت آية من ترف الراية يعني نزلت آية دول أنصار من عندي تنحل الهامات يخص جيش الشوزن لو يلاويه بس يأشر على المعارة يفني الميدان صولة الشجعان يفني الميدان بحجمة الوفاية يعني نزلت آية بحجمة الوفاية يعني نزلت آية آية الأحرار آية الأحرار آية الأنصار آية الأحرار آية الأنصار راية الأحرار من ترف الراية يعني نزلت آية يعني نزلت آية هذا للشهادة صاحب الغيرة كل شريف عند غيره هذا تقديره كل شريف عند غيره هذا تقديره عن صحيح المخيرة الخيرة شاهد التبصار فعلة الثوار شاهد التبصار فعلة الثوار كربلاء الغاية يعني نزلت آية